هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف. تعتبر بطاقة ASUS ROG Strix سويليدي 26 واحدة من الخيارات الرائدة لعشاق الألعاب، حيث تجمع بين الأداء العالي وتصميم أنيق يعتمد على تقنية وليد. في هذا الدليل سنقوم بتفكيك البطاقة ومعرفة مكوناتها الداخلية، وكذلك كيفية تركيبها بشكل صحيح. أولاً، لنبدأ بفحص المكونات الأساسية للبطاقة. تحتوي هذه البطاقة على معالج رسوميات متطور، مما يضمن أداءً سريعاً وسلساً في الألعاب الحديثة. كما أنها مزودة بذاكرة عشوائية عالية السعة، مما يساعد في تحسين أداء الألعاب ذات الرسوميات العالية. ثانياً، سنسلط الضوء على تقنية وليد المستخدمة في هذه البطاقة. تقدم تقنية وليد تبايناً مذهلاً وألواناً زاهية، مما يجعل تجربة اللعب أكثر واقعية. يمكنك رؤية التفاصيل الدقيقة في الألعاب، وهذا ما يميز هذه البطاقة عن غيرها. الآن، دعونا نتحدث عن كيفية تركيب البطاقة في جهاز كمبيوتر الخاص بك. تأكد من إيقاف تشغيل الجهاز وفصل الكهرباء قبل البدء. قم بفتح علبة كمبيوتر، ثم حدد موضع شق PCI Express المناسب. بعد ذلك، قم بإزالة أي بطاقة قديمة إذا كانت موجودة. قم بإدخال بطاقة ASUS ROG Strix سويليدي 26 في الشق بحذر، وتأكد من أن البطاقة مثبتة بشكل جيد. بعد ذلك، قم بتوصيل الكابلات اللازمة لتشغيل البطاقة. تأكد من أن كل شيء متصل بشكل صحيح قبل إغلاق علبة كمبيوتر. عند الانتهاء من التركيب، يمكنك تشغيل الجهاز وتثبيت التعريفات اللازمة للبطاقة. تأكد من زيارة الموقع الرسمي للبطاقة لتحميل أحدث التعريفات. بعد التثبيت، قم بإجراء اختبار للأداء باستخدام برامج متخصصة، حيث يمكنك معرفة مدى سرعة البطاقة وكفاءتها في تشغيل الألعاب. إذا كنت تواجه أي مشاكل في الأداء، يمكنك إجراء تشخيص مجاني عن طريق زيارة أحد مراكز الخدمة المعتمدة. يقدم العديد من هذه المراكز خدمة الاستلام من المنزل، مما يسهل عليك الأمر. يفضل أن تحصل على تقدير التكلفة قبل أي إصلاحات، حتى تكون على دراية بالمصاريف المحتملة. وأخيراً، لا تنسى أن تبقي البطاقة نظيفة، حيث أن الغبار يمكن أن يؤثر على أدائها. قم بتنظيفها بشكل دوري لضمان تشغيلها بكفاءة عالية. هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصاً مجانياً بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف.